وجاء إخوة يوسف ودخلوا عليه فعرفهم فهم له منكرون. فلما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي فلا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. قال لفتيانهم اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا مني منا الكيل فأرسل معنا أهانا نكتل فإنا له لحافظون. قال هل آمنت عليه إلا كما آمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فلما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أهلنا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن نرسل معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوا موثقا قال الله ما نقول وكيل. قال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت فعليه يتوكل المتوكلون. فلما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان الله يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب كذا فإنه لذو علم لما علمناه ولكن
أكثر الناس لا يعلمون